ما ريتها وعايفها ما قلت لها، وتحسرت مثل اختي من قلت لها. اللي كانت علي هواي تتكبر حيل مثل اختي صارت بعد ما رد لها. ايش حال هالبطرانه هسه واللياي، الما عرفت تعبني القهر كاتلها. الما قبلت بحضني ونست ذاك الحيل خلاف ظلت يا حضن يقبلها. الله يسهل عادي من اشتاق لك فترة وحبك ينسي، يمكن اتعب كم شهر لكن